مرة ليلة ثبت قلب وزيلة. مرة ليلة قلب وزيلة. يلا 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 يا قرب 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 قرب. الزول في اللون نيت ما يسمى الزول مقرن. مرحبا سيون، ان شاء الله هاتي لاباس. Bonjour, bonjour à toutes et à tous. J'espère que tout le monde va bien. Il y a des amis qui n'ont pas donné signe de vie. J'espère يكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير. حبابنا واللي ما عارفين يتصلوا بينا او على بالهم برواحهم، رانا تقلقنا عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Je vous ai envoyé des messages mais vous n'avez pas répondu. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، هذا واش نتمنى لكم. Alors اسا jeudi، اسا jeudi الخميس اليوم 28 octobre 2021، donc il est exactement 15h40. مرحبا بكم. Aujourd'hui je vais rapidement vous dire que je vais parler des fêtes de fin d'année. على بالكم nous sommes déjà à la fin d'octobre, le mois de novembre راح يخش، و après c'est le mois de décembre وين يكون فيها les fêtes de fin d'année. خويانا التوانسة وخويانا المغاربة ما عندهمش المشكل هذا. Déjà كنتو تسمعوا في الغنايه هذه نتاع الشاب سمير، خونا من تونس، نحيوه ونحيو الناس تونس كامل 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 كامل. كيما شفتوا كيفاه البنات قاعدين يشطحوا، كيفاش منا ما عندهمش aucun complexe. شفتوا النجله هذيك، والله نشتيها مليح النجله هذيك، والله العظيم. شفتوا كيفاه الناس كيفاش عندهم ثقافة، كيفاش يديروا. حتى حنا عندنا في الجزائر nous l'avons aussi، mais simplement مازالوا الناس يحكيوا لنا بحكايات نتاعهم هذو. يحبوا يرجعونا كل des daéchistes، يحبوا كل يرجعونا. هالغنايه هذه، هالغنايه اللي كنتوا تسمعوا فيها، باش يكون في عندكم قبل ما نبداو. هذه c'est une chanson algérienne باش يكون في علمكم يا ناس. دوك من بعد ان شاء الله je vais vous la montrer بلي راهي غنايه جزائريه. و hélas hélas الغنايات نتاعنا كاملين داوهم خويانا التوانسه، وانا نشكرهم على هذا، نزيد نشكرهم ونشجعهم ثاني، que ce soit هما ولا خواتنا المغاربه، رانا كيف كيف يهزوا الغنايات نتاعنا ويديوهم، خاطرش حنا عندنا، حنا قال لك لا يجوز، حنا عندنا ولينا كامل من الصباح لليل وحنا لا يجوز. ولا les chanteurs نتاعنا اللي يقول لك اخويا هاو فلان تاب، هاو فلان تاب، تاب pour lui on dirait كان يحرق في الجوامع ولا كان يقتل في الناس ولا كان je sais pas واش كان يدير هو وكان يغني. كي يحبس الغناء يسمى pour lui pour هاد الناس هذو مساكن يسمى تاب، تاب يعني. Donc ان شاء الله نشوفوا الغنايه هذه اللي كنتوا تسمعوا فيها نتاع سي سمير القصريني اللي هزها intégralement، زاد لها شوية شطيح كما قال واحد. Mais regardez كيفاش هذو حوايج نتاعنا حنايا اللي حنا ما عادش c'est-à-dire محسن كي بكري، محسن كي بكري كنا لاباس. Bonjour à tout le monde، الناس اللي راهي تبعث لي في les messages يعطيكم الصحة، merci beaucoup merci beaucoup. Mais simplement لازمكم تعرفوا باللي ما عنديش وقت يا ناس، والله العظيم ساعات راهو ما عنديش وقت خلاص خلاص. Là maintenant je viens de rentrer، قلت انا خلي ندير une vidéo باش نهضروا على نستغل واحد la vidéo جاني من عند احبابنا وصحابنا نهضر عليه، وان شاء الله نهضروا على les fêtes de fin d'année، parce que les Algériens حتى هما ils vont se préparer ان شاء الله باش كنا نعطيكم هذه الغنايه هذه نتاع سمير هذا الساعة، شكون اللي كان يغنيها باش تشوفوها ناس باللي حنايا رانا الناس تمشي وتتقدم. Hélas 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 حنايا ما ناش هكذا، ما ناش حنا نمشيو ونسخروا اللورا. C'est dommage c'est dommage. اسمعوا تشوفوا هذه شابه جميلة والغنايه نتاعها. Voilà voilà كما سمعتوا هذه غنية تاع الشابة جميلة العنبيه bien sûr. هاكم تشوفوا كيفاش هذه صافي عندها des années كي غنتها وخلاوها دوكا كيما قال الانسان وهزوها خيانة التوانسة. وراهم الناس اللي بعثوا لي دوكا messages و les fleurs نقول لهم يعطيكم الصحة merci beaucoup. الورد يبعث الورد c'est normal، يعطيكم الصحة merci beaucoup merci pour vos messages qui me font vraiment, vraiment, vraiment plaisir. يعطيكم الصحة. Plusieurs ناس اللي راهم يبعثوا لنا في messages، mais simplement je n'ai pas eu le temps باش نرد عليهم، je suis désolé. Allez شوفوا يا ناس، نبداو بعد الفيديو نتاعنا. قبل ما نبدا je voudrais ثاني الناس قالوا لي ما تريبونديش لواحد الناس كيما هكذا، mais سامحوا لي يا جماعة والله غير ما نحبش نحكم عندي هاد الحوايج هادو، نحب نريبوندي ساعات غير ماهمش كل هذوك اللي قاعدين يسبوا et tout ça ما نردش عليهم، هذوك bien sûr عندكم الحق، mais كاين اخرين لازمني نرد عليهم. Pourquoi؟ Parce que ما تبقى لي هكذا في الاخر، il faudrait نرد عليهم rapidement. ونروحوا le sujet نتاعنا هو les fêtes de fin d'année، الاعياد اخر السنة. Allez rapidement rapidement rapidement. دقيقة برك parce que وجدت واحد باش نرد على الناس، mais je sais pas والله ما على باليش وين حطيتهم. C'est dommage c'est dommage. Peut-être اذا لقيتهم بعد ان شاء الله، mais ماهمش واجدين، ماهمش واجدين. من بعد ان شاء الله اذا لقيتهم، ما شفيتش انا ولا ما شفيت، تسمعوا لي دقيقة. شفت قبلت واحد les messages هكا وقلت ان شاء الله من بعد je vais نرد عليهم ان شاء الله. Juste une seconde je suis à vous، je suis à vous directement. Alors ما ننساش باش نحيي هذا خويا كمال، هو عنده الحق. بشير يغيل يعطيك الصحة يا بشير. اكسل ما ننساكش اخويا. Tout le monde، الناس اللي راهم يبعثوا لي، عيسى عبد النور، هذوك كل يا خويا نقرا في les messages نتاعكم، je vous remercie beaucoup beaucoup. Alors هذه راكي غلطه يا زهرة الميادين ولا زهرة الايذان ولا je sais pas واش تسمي روحك انت، المدائن، زهرة المدائن. انت تقولي باللي القرآن الكريم أنزله الله باللغة العربية أولا، آيات نزلت على سيدنا محمد، أول آيات نزلت على سيدنا محمد قرأ اللغة العربية ثم الإنجليزية ثم الإسبانية. والله غير تسمحي لي يا أختي، راك أنت امرأة ولا راجل والله ما على بالي، vous êtes راك غالطين غالطين في حسابكم، غالطين غالطين غالطين. كي تقولي أنزله الله، الشغل كي par exemple نزل الكتاب هكا تاع القرآن باللغة العربية ولقيناه مكتوب وبدينا حنا نقراو فيه وبدينا نهزو عليه، راكم غالطين راكم غالطين راكم غالطين. وجيت تقول ثم الانجليزية ثم الاسبانيه، كيفاش ربي ينزل بالانجليزية وبالاسبانيه؟ Vous êtes des malades ولا كيفاش؟ التوراة والانجيل بالك باش يقولوا ب l'hébreu، peut-être ب l'hébreu، mais jamais بالانجليزية وبالاخر. هادو لغات يا ناس ما عندهم لا حتى علاقة بالدين. وزيد بزيادة القران ما نزلش، روحا على وحي. وش هو الوحي هذا؟ ماهوش وحي ينزل تجيب برية عند ال facteur نهزوها، ولا واحد راقد بالنوم نتاعو جاه جبرائيل وقال له اقرا ولا قال له دير ولا منا. علاش يقرا؟ Pourquoi؟ كما قلت لكم parce que النبي عليه الصلاة والسلام عربي، وعلى هذاك ما يعرفش لغة من غير العربيه، ولازمو يهضر بالعربيه. وزيد عطيت لكم انايا كيف اسمه، عطيت لكم exemple، par exemple انايا je suis francophone ولا امازيغي، نهضر بالامازيغيه ولا نهضر بهذه الدارجة نتاعنا. لو كان يكون الغدوه نرقد ونلقى في المنام واحد يتكلم معايا، باش نتكلم معاه بالاسبانيوليه ولا نتكلم معاه بالعبريه؟ C'est normal نتكلم معاه بالفرنسي ولا باللغة اللي نعرفها. هذه هي، ما عندها حتى علاقة. يا مدام كي غلطه ولا يا سي مسيو راك غلطه déjà. او يقول لك هذا يرد عليك هاب هذا هكا يقول لك العربية مسروقه من السريانية. ها donc ما كان له يعني باش نعاود نحبوا ندخلوا العربيه، ندخلوها اللغه، ندخلوها في الدين ذراع. راكم غالطين راكم غالطين. لا الامازيغية لا العربية لا الدين، هذه ما عندها حتى علاقة بالدين، هذه غير اللغة تبقى لغه. Voilà. Alors او كيما الشيخ الحسناوي يقول لي العربية تصلح غير للدين، علاش مع الامازيغية يا اخي راهم يقراو لغة القران ويسرقوا ويدعوا ماشي لغة ما نعرفوش. والله غير انا العربية اللي ما نعرفهاش، على هذاك اللي ما نحبش، je connais pas l'arabe، سمحوا لي، والله ما نعرف العربيه. Voilà. Donc اللي باش نرد عليهم زعما ما لقيتهمش، donc لا غالب، peut-être la prochaine fois ان شاء الله، la prochaine fois. الناس اللي ما رديتش عليهم يسمحوا لي، parce que انا على بالي كانوا اخرين حبيت نرد عليهم mais je n'ai pas، لا غالب لا غالب. اكسل يقول لي ma fille 2 années universitaires، ربي ينجحها ان شاء الله، elle étudie l'anglais، le japonais، le français، ربي ينجحها يا خويا العزيز، الله ينجحها ان شاء الله. هذا يقول لي باهو شاتور، يقول لي dédicace à tous les زواف. يا خويا انا زوافي، كثر خيرك، merci beaucoup يا خويا العزيز. انا زوافي وانا نتاع الدشره، انا نتاع الدشره يا خويا. Bon alors منال bonjour، تقول لي التعريب دمر الجزائر من اساس وليست المدرسة فقط، اللغة العربية لغة فاشلة ولا تصلح لتكون لغة العلم مثل الانجليزية والفرنسيه. امازيغ malheureusement c'est la vérité. Merci beaucoup hein. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc نروحو دوكا، ما ننساش باش je partage avec vous mon second café hein, parce que le café شربت قهوة قبيت، je le partage avec vous, c'est le café de l'après-midi. صحة القهوة النون. Voilà. Alors كيما قلت لكم قبيلت. Les fêtes de fin d'année, كي يجيو les fêtes de fin d'année, que ce soit le Saint-Sylvestre ولا la Saint-Sylvestre ولا كيف اسمه نويل ولا عيد المولد النبوي par exemple، كيما فات دوكا عندنا ناس اخرين جاو يجري وقال لك لا لا ولا يجوز وما نعرفوا شيء وما نعرفوا شيء. وانا نحيي الناس كل اللي راحوا عيدوا بعيد اللي راهو عيدوا بعيد سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هاد الناس هذو نحييهم ونقول لهم يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم، عيدوا وزيدوا، اشطحوا وزيدوا، العبوا. لاش كاين فيها des blessés، لا غالب، ساعات ça arrive يكونوا فيها des blessés يكونوا، mais l'essentiel راكم عيدتوا وما سمعتوش الدعشيين اللي يقول لكم باللي لا يجوز ومنا ومنا وهما ياخذوا في الدنيا. سمحوا لي بالكلمة هذه، هاد الناس اللي يقول لكم لا يجوز ومنا، يا ناس لو كان تروحوا تتبعوهم صح تشوفوا واش يديروا. الناس هادو راهم قاعدين ils sont en train de، كيما قال واحد، يحبوا يعميو الناس. ها يقول لك لا ما ديرش هذه وما ديرش هذا، وهو راه من هي راه. واش راح نقول لكم، اسكتوا برك. كيما دوك الجماعة اللي قاعدين دوكا يلقاو خدمة جديده، الخدمة الجديدة هي الرقيه. الرقيه، لو كان جيت صح يعني vraiment يعني انسان صح، ولا انت ولا المراة هذا ولا الراجل اللي يرقي هذا، ما ترقيش بالدراهم، عيب عليك، عيب عليك. كيفاش نلقى انا واحد مريض انايا دوكا je peux le secourir par exemple، نلقاه طايح لبرا، نجي ندير له les mouvements باش les premiers secours باش نرجع له la respiration، ندي عليه دراهم؟ ما ندير 100 سنة ما نديرهاش. mais نتوما كنتوا تبزنسوا بالقران وبالدين وتبزنسوا، non seulement تزيدوا على الناس، تزيدوا تقتلوا الناس باسم هذه الرقية هذه. كما قال لك او ضربوا الجان، ياك الجان انت هو الجان، ما كانش الجان، جان n'existe pas، باش يكون في علمكم ما كاين n'existe pas. اللي ضربوا الجان هو علاش مش نتوما un Européen ضربوا الجان ولا un Américain ضربوا الجان؟ كاش ما كان. كيما قال لك واحد، الجان ما عندوش حتى الفيزا باش يروح عندهم العيد. Alors قلت لكم les fêtes de fin d'année، خوتنا الجزائريين نبقاو الساعة نروحوا لتونس. ما نعرف الخطرة هذه يحلونا ولا ما يحلوناش باش نروحوا لتونس نزهاو ونعيدوا les fêtes de fin d'année، que ce soit fête de Noël اللي الناس يقول لك بدعة وما نعرفوا شي هو fête de Noël، c'est quoi؟ راك راح تعيد كيما c'est-à-dire تحتفل بعيد سيدنا عيسى. سيدنا عيسى يا ناس، سيدنا عيسى اللي مذكور في القران. كي نروحوا نحتفلوا ولا نغنيو ولا نديروا حاجة كيما هكا في نويل، بابا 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 كيف وانتم تعودت عند انت النصارى انت. وعلاه سيدنا عيسى هذا بعثه ربي الا للنصارى؟ mais vous êtes des malades انتم. سيدنا محمد بعثه وقيل ربي الا الجزائريين على كلكم. بعثوه الا اصحاب الحي هذا. سيدنا محمد ماهوش تاع الاخرين، ماهوش تاعنا حنا. كيما انا سيدنا محمد ماهوش النبي تاعي، النبي تاعكم انتم برك، نتاع اصحاب الحي هذو اللي قاعدين يهضروا. شفتوا ناس كيفاه الناس مازالوا مساكن، ما مازالوا، c'est-à-dire المخ نتاعهم خدموه لهم، رجعوه لهم، عندهم مخ كيما تاع الدعش، كيف كيف، c'est la même chose، c'est la même chose. ما عند والله ما هم بعاد على داعش. Alors que الناس كيما قال واحد اليوم راه يشوفوا même، شوفوا les Européens، les Américains، الدول كاملة تعيد بهالعيد هذا، الا الجزائريين مساكن، هما يجيو باش يزهاو قد هما يجيو يقطعوا لهم كلش. با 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 mais يديروا في نويل. Mais انا نقول لكم يا جماعه، عمري ما راتيت واش يقولوا la fête de fin d'année ولا fête de Noël، jamais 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 jamais. والله والله غير ما حتى كي كنت في خنشله بعد ديما نشفع عليها، نروحوا عند خويا نصر الدين مشراوي ونجيبوا la bûche ونجيبوا قبل ما يجيو الناس ويوليو يقولوا ما لا يجوز تخدموا les bûches نتوما. وقال لك الامام لا يجوز. يا ولدي يا الامام هذا، روح تبيع البطاطا على روحك، روح تبيع البطاطا. حتى البطاطا اليوم تجيب فيها parce que ما كانش في السوق، ما كانش. خطاك من الهضرة هذه، الهضرة تاع ناس دمغيهم مقفولين، دمغيهم مقفولين. تروح انت تعيد، واش كي تعيد يعني؟ واش درت يعني؟ واش درت برك؟ نعتونا واش درت. هاك تعيد يا سيدي، تضحك وتشطح وتلعب وتشرب وتاكل، هذا يسمى خالفت الدين هذا؟ وحنا مسلمين يا سيدي. ما لا يجوز عندنا سيدي. واش يجوز عندكم انتم هذو المسلمين هذو تحكيهم؟ واش يجوز عندكم؟ واش هو الذبيحة هذه هي اللي تجوز عندكم؟ انتم تذبحوا الناس، تذبحوا الاولاد، تذبحوا الناس كل باش تقربوا بهم الى الله. هذه هي واش يجوز عندكم يا ذباحين، هذا واش يجوز عندكم انتم. سيدي احنا معروفين، احنا بلد اسلامي يا سيدي. ما نعيدوش، ما نعيدوش. شوفوا يا ناس، شوف نعطيكم انا قبيل كما قلت لكم فيديو بعثوها لي. على déjà بداو درك يوجدوا نويل وبداو يوجدوا les fêtes de fin d'année. Donc avec ما طلبتش la permission تاع السيد ولا اللي بعث لي هذا ولا السيدة اللي بعثت لي هذا la vidéo هذه، je vais نديرها ولا غالب ونطلب منها. اذا قالت لي من بعد نحيها نحيها على كل حال، mais نعطيكم كيفاش بداو الناس يوجدوا déjà. سمحوا لي، voilà. يديروا تاع الصح، oh là là. La vidéo طويلة باش ما نعطلكمش بزاف، la vidéo طويلة على كل حال. شفتوا يا ناس كيفاه بداو يوجدوا النويل وبداو يوجدوا les fêtes de fin d'année. كاش ما شفتوا وحده هكا بالخمار، كاش ما شفتوا وحده بالحجاب، كاش ما شفتوا وحده بضربه البرقع، كاش ما شفتوا يا ناس. وين هذه؟ وين هذه؟ قولوا لي تراش وين هذه يا ناس؟ لا لا، ماشي الامريكان، لا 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 لا، c'est pas les États-Unis، لا لا، c'est pas le Canada، c'est pas le Canada. قولوا لي ترى وين، قولوا لي من فضلكم. C'est pas le Canada، c'est pas les États-Unis d'Amérique، non non non، non non، c'est pas en France، لا لا، ماشي في فرنسا، ماشي في l'Italie، غالطين خلاص. Non non non، je regrette، je regrette، لا non، ماهوش في l'Europe، ماهوش في l'Occident خلاص، ماهوش في الغرب، ماهوش في الغرب خلاص. هذه في بلاد عربيه، في بلاد عربيه، في بلاد مسلمه، في بلاد مسلمة كيما حنا، وهي الامارات، هي الامارات، هي دبي. راكم تشوفوا كيفاش. كاش ما شفتوا وحده محجبة مخمار وما عرف واش، كاش ما شفتوا يا ناس؟ هيا قولوا لي برك، شفتوا كيفاش حنا les Algériens ولينا كي افغانستان ولا ما شفتوش؟ Vous avez vu كيفاش؟ شوفوا كيف خدموا بلادهم هما، شفتوا كيفاش؟ كيما قال لك عندهم les quatre saisons، كيما قلت لكم البارح عندهم les quatre saisons. كيما سمعتوا نتوما الامارات راحوا داروا صلاة الاستسقاء، كاش ما شفتوا يا ناس؟ شفتوا كيف؟ Parce que هما عندهم la technologie، la technologie تجيب لهم النو، la technologie تجيب لهم الماء، تجيب لهم الثلج، تجيب لهم الشيء اللي بغاوه يجي يديروه. شفتوا كيفاش الناس داروا لهم جنه، جنة في الارض، الناس راهي تعيش. كان جنة في دبي، جنة في فرنسا، جنة في الامريكان، جنة partout. الناس راهي قاعدة في الجنة تعيش يا ناس. شوفوا كيفاه الناس عايشين، كيما قال واحد même في البحر الناس دارت كيما قال واحد، الناس عايشه في البحر، عندهم اراضي كيما قال واحد داروها في البحر. بعد داروا، واش نقول لكم، يعني ما نقدرش نقول لكم واش داروا، c'est vraiment ما تنجموش تصوروا واش داروا. ولا هادو ماهمش مسلمين، هادو كفار. شكون هما المسلمين في العالم؟ هادو غير الجزائريين برك هما المسلمين زعما. هذه هي. روحوا لخويا المغاربه، روحوا تشوفوا la fin d'année كيفاش يجيوهم الناس عندهم، يجوهم les Européens، يجوهم les présidents تاع واش يقولوا الرؤساء تاع فرنسا، كيما راهم كل شاريين عندهم في المغرب، في تونس la même chose. وحنايا لا يجوز، حنايا اللي نحكموه نذبحوه، هذا هو. حنا اللي نحكموه والله لا تخسروا، غير نحلو راسو ما كاينش. جانا واحد القاوري مسكين، جا لحبابو في تيزي وزو. جاز مع مسكين باش يطلع في هذوك في الجبال مسكين كيما قال واحد، ها حكموه نحاولوا دماغه، هاك تشوفوا كيفاش نحاولوا راسو. ها يا سيدي هاكم تشوفوا كيفاه يا جماعة الجزائر كيفاش ولات، والشعب مسكين الغاشي يتبع الغاشية. إيه دوك انا كي نهضر كيما هكا او على بالي باللي 90% تاع الغاشي ضد واش راني نقول، انا على بالي بروحي، انا على بالي، بصح والله لا لهم، والله كي العسل، والله كي العسل. علاش؟ parce que على بالي بيهم باللي في المخ نتاعهم مساكن داروا لهم lavage de cerveau، داروا لهم lavage de cerveau. 20% تاع الجزائريين مساكن راهم ديما يحبوا يزهاو ويحبوا يديروا. راكم تشوفوا فيهم كيفاش كي توصل la fin d'année كيفاش تشوفوا الطوابير تاع الطوموبيلات خارجين رايحين لتونس، alors que نجموا نعيدوا عندنا هنا في بلادنا حنايا، بلادنا مليحة لاباس عليها. والله الناس القور يبكيو عليها بالدموع، القور يبكيو عليها بالدموع يا ناس. وحنايا حطمنا بلادنا، حطمنا بلادنا بهذا الهضرة هذه نتاع يعني نتاع جحا هذه نتاع هذا لا يجوز. عندنا مغنيين كانوا يغنيوا ولا يزهيوا في الناس، اللي قتلوه قتلوه، واللي قالوا له حبس ما تغنيش حبس ما تغنيش، وبقينا كما قال واحد ضربنا فيها الحي والقناضر، ونبقاو كل نهار نستناو حنا يجوز لا يجوز، ونستناو حتى تجي الموت في الامان. هكذا هذا هو الشعب الجزائري. ولو كان moins جاو يعيشوا tranquille وعندهم كلش معليش. الناس اليوم حتى العدس اللي كانت الناس ما تاكلوش، عاد الناس ما لقاتوش. الحمص الرخيص بكري واحد كذا ما عندوش مسكين قال والله ما عندي يا سيدي نروح نضرب فيها واحد حمص ونقعد. الحمص ولا ليكس. شوفوا كيفاش والشعب يتبع مسكين كما يقول الانسان، لا قرايه لا rien du tout لا والو. انا نقول لكم يا الشعب الجزائري فيقوا شوية، فيقوا شوية. كي يجيكم نويل روحوا il faut fêter Noël. Noël ça veut dire c'est la naissance du Messie، la naissance نتاع le prophète عليه السلام، سيدنا عيسى اللي كان يقرا الموتى تموت وهو يجي يقرا على الموتى ويحياو باذن الله. هذا يقول كم يقولوا ولد ربي يا خويا، يقولوا ولد ربي ولا يقولوا ولد جبرائيل ولا يقولوا ولد، واش راحنا فيهم حنايا؟ واش راحنا فيهم حنا؟ على بالنا باللي سيدنا عيسى راهو نبي الله يا اخي. اللي يحب يقول واش يقول، يحب يقول عم الله ولا خالو ولا واش يقول، هو اللي يتحاسب، نحاسبو حنايا. حنا على بالنا بلي نبي الله ونعيدو حتى حنا. ولا يجي يعطيك des faux prétextes، يقول لك اسمع انت تعيد العياد نتاعهم، وعلاش هما ما يجيوش يعيدوا معانا حنا؟ يا خويا انا واش راح فيهم انا؟ الا نعيد انا، هو اللي يحب يجي يعيد. انا نكون نلقى الناس تعيد في اي بلاصة، في اي بلاصة يلقى الناس تشطح نشطح معاهم، نلقى الناس تغني نغني معاهم، نلقى الناس قاعدة تاكل ناكل معاهم. عندك حاجة، لو كان نلقى الناس قاعدة تدير في المناكر ما نديرش معاهم. اذا لقيت الناس يقتلوا محال، au contraire au contraire. اذا لقيت الناس يضربوا في واحد au contraire ما نضربش معاهم، au contraire نروح نفك مع الانسان. انا الحاجة اللي ماهيش مليحة ما نديرهاش باش نتفاهموا مليح. mais كيما قال واحد كيقول لكم يشربوا، يا خويا يشرب الله يسهل عليه. انا ربي خلاه يشرب، رب العالمين اللي خلق الدنيا والدين خلاه يشرب، وحبيتوني انا نجي نقول له لا لا ما تشربش يا انسان ما تشربش. انا لو كان نجي ننصحو نقول له يا ولدي il faut boire avec modération، ما تخطاش خطر روحك، نلقاه يتكيف، نقول له يا ولدي peut-être الدخان راه يضرك يا اخي، اقرا الدخان راه يضرك يا ولدي، اتكيف بالعقل، ماهوش تضرب paquet في عقاب paquet parce que راح تمرض روحك. هذه هي. mais باش نروح نحكم ونقول له ما تشربش الدخان ولا ما تشربش les liqueurs ولا ماني شرب بالعالمين. انا يا عبد كيما العباد الكل، اذا ننصح انسان في الله في سبيل الله، بصح عمري ما نقول له لا لا خلي هذه وما ديرش هذه، parce que ربي سبحانه عز وجل يعرف واش يدير. لو كان عين رب العالمين ينحي له الدخان هذا ما عادش يكون في العالم الكل، ما عادش يكون. mais مادام ربي خلاه libre، كيفاش حبيتوا انتوما انسان كيما انا يجي هو ينعت السيد هذا يقول له لا لا ما ديرش هذيك وما ديرش هذيك. وشوفوا يا ناس حاجة اخرى ثاني اللي صاريه عند خويانا وحبابنا اللي راهم في الخارج، كيما في سميوني نتوما، كيما في فرنسا كي يوصل نويل عندهم la prime de Noël، عندهم la prime de Noël. OK donc هذيك la prime de Noël وقيلا ما قداش 150 اورو يمدوها لواحد ولا ما على باليش. Alors سمحوا لي دقيقة.